نصوركم في ضوافري، ياسر ياسر محلاهم، عملت عليهم جو مش normal، يشبهوا لما حال الضوافر اللي عملتهم وقتها، تفكروا عملت des étoiles، mais c'est pas la même chose، c'est pas la même couleur en fait، هذيا افتح. En tout cas عملتهم في ال Lac 2. كان باش تسالوني déjà جيت انا لما حالة هما موجودين في برشا بلايص، مش كان في ال Lac 2، mais هاكا نعاود نقول لكم quand même.